Mon souhait, c'est qu'il y ait un apaisement, parce que je pense que c'est mieux de se parler, d'avancer. Il y a sans doute des désaccords. La vie, c'est fait pour parler des désaccords et aussi les partager. Moi, j'ai le plus grand respect pour le peuple algérien et j'entretiens des relations vraiment cordiales avec le président Tebboune. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبتسم لأنني سعيد جدا. لا يفل الحديد إلا الحديد. هذا عالم لا يفهم إلا القوة ورد الفعل وعدم السكوت عن الحق. ما ضاع حق وراه مطالب. ماكرون يتراجع ويستعطف الجزائر دولة وشعبا بعد تصريحاته المثيرة للجدل. شوفوا ما به هذا السيد ماكرون يستصغر نفسه الآن أمام الجزائر. زيد طبعا وقعت هجمة كبيرة من التصريحات، بدأ من الرئيس عبد المجيد تبون، عملنا فيها حلقة البارحة، ثم طبعا منظمة المجاهدين، كل تقريبا الأحزاب السياسية الجزائرية. خلينا نزيدوا نعطوا عنوان للوزير الأول أيمن بن عبد الرحمن حينما قال الجزائر الضاربة في التاريخ أكبر من أي تصريح شعر. الجزائر الضاربة في التاريخ أكبر من أي تصريح. السيد ماكرون بعد أن حب ينقل الذل والمهانة وكأس المرارة الذي تجرعه من أمريكا ومن أستراليا بسحب صفقة الغواصات الديزل 56 مليار دولار يورو، مش حتى دولار، ضاعت عليه. ولنا انتخابات قريبة، قال أنا مش نعمل، نمشي للمستعمرات القديمة أمارس عليها الذل وأهينها. الأمريكان يهينونني، أنا نهين الجزائريين والمغاربة والتوانسة، وعملت تخفيف تأشيرات 50% للجزائريين، 50% للمغاربة و30% للتوانسة. وزاد تصريحات طبعا لم تكن متلفزة وإذاعية لكن تنقلتها الصحف ولم يكذب ذلك، ضد الجزائر والقيادة العسكرية السياسية تنشر في الغضينة ضد فرنسا. يحب يوهم الشعب الفرنسي أنه هو قوي ويهين الشعوب والدول الأخرى وليس ذليلا مقهورا مهانا من قبل أمريكا وأستراليا. لعبة بسيكولوجية، لكن الرد الجزائري العنيف أوقفه عند حده. فالآن خسارة مزدوجة، فبالتالي هو أذل من الأمريكان والأستراليين لكن أذل من الجزائر أيضا، خاصة مع ضربة غلق الأجواء الجزائرية ضد أي طيران عسكري فرنسا. قلت لكم راهو لا يفل الحديد الحديد. هذه يعني صراع قوى. تسكت عن حقك، تستضعف نفسك، يمرون فوقك ويمشون فوقك وحتى فوق جثتك. ماكرون عمل حوار مع فرنسا انتر للتهدئة. أكد الرئيس الفرنسي مانويل ماكرون على رغبته في انتهاء التوتر مع الجزائر قريبا. جاه ربي فيسا بسرعة كويكلي، أرجوكم خلينا ننهي التوتر في أسرع وقت ما يمكن. ثمش ما طياراتنا تمر فوق الأجواء الجزائرية، ثمش ما رنو ترجع، ثمش ما شوية قمح نبيعوه، شوية أدوية قريبا. يحب السيد، لا استنى شوي، انتظر. ويتطلع يعني السيد يتمنى ذلك إلى الوصول للتهدئة معها بشأن مواضيع الذاكرة المشتركة، ردها الذاكرة المشتركة. طيب، في مقابلته مع إذاعة فرنسا انتر يقول سي ماكرون نرغب في انتهاء التوتر مع الجزائر قريبا والتوصل إلى تهدئة معها بشأن مواضيع الذاكرة المشتركة داعينا للحوار. نتحاور، لا سيدي ما تحاورش، تحاور مع نفسك وتحاور مع اليمين المتطرف ومع اللوبي الصهيوني الذي تتعامل معاه وتريد أن ترضيه، وزيد تتعامل طبعا مع الأوليغارشية التي نصبتك حاكما على فرنسا. الحوار بين الجزائر يكون مع سترة الصفراء، الممثل الشرعي والوحيد للشعب الفرنسي. وأضاف ماكرون أن علاقة ودية تربطه بالرئيس الجزائري يحسن هذاك سابقا، مؤكدا يجب مواصلة العمل على موضوع التاريخ المشترك مع الجزائر بكل تواضع واحترام، وأنا أثق بالرئيس تبون. مشكور يا ماكرون على هذه الثقة، لكن راهو انكسر. في الأول أعطيناك فرصة وكانت تصريحات عبد المجيد تبون إيجابية، ففشلت في مهمتك، وإذا بك تنقض على الجزائر محاولا إيهام الشعب الفرنسي أنك رئيس قوي، بينما أنت تم إذلالك من قبل أمريكا وأستراليا. راهو هامة جدا لعبة الإعلام والسياسة.
أرجوكم، راهي تصريحات والهجمة اللي عملها ماكرون على الجزائر والتأشيرات ضد المغرب وضد تونس راهي ليست بريئة. هي يحب يوجه الرأي العام الفرنسي والأوروبي والعالمي، هذا هو الموضوع الأساسي الآن في فرنسا، مش الإذلال، الإهانة، خسارة الصفقة 56 مليار يورو، وانهيار الصناعة العسكرية الفرنسية، والضربة الشديدة التي تلقاها تلك الإهانة والذل. هذا عقد من سنوات وما بدو يبدو. هو يحب ينسي الشعب الفرنسي في ذلك ويختلق ماذا مواضيع جديدة مع منطقة المغرب العربي. لكن الجزائريين ما ردوش التالي، وردوا الساعة ساعين. وزارة الخارجية الفرنسية زاد أيضا أعلنت امبارح يوم الاثنين عن أسفها جراء استدعاء الجزائر سفيرها لدى باريس إثر تصريحات أدلى بها الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون حول تاريخ الأزمة الجزائرية. اتفأسفي للصبح، ما أحلى أسف. لكن ما كنت تعملينه وإعلامك البوليسي وحراك وبيس ولما جرة والنظام العسكري السياسي مش عاجبكم، طبعا لا يعجبكم. مدام نظام وطني، مدام لا يعجبكم. هوري بومدين كان يقول اقرا الصحف الفرنسيه، شوف الاعلام الفرنسي، اذا هاجمني الاعلام الفرنسي انا اذا على صواب، اعرف وانا على صواب. نفس الشيء كان يقول جمال عبد الناصر بعد حرب السويس العدوان الثلاثي 56، اذا الاعلام الانجليزي والفرنسي هاجموني صباحا مساء الحمد لله انا وطني مخلص لشعبي، لانهم اذا رضوا عني فانا ماذا؟ انا محمد بن سلمان، أنا تميم بن حمد الثاني. الديمقراطية هذه القطرية والانتخابات ومجلس الشورى لا علينا. وأوضح حتى المتحدثة باسم الخارجية أنيس فون دير مول في بيان، كلهم يحكوا إن فرنسا تأسف لاستدعاء الجزائر لسفيرها، ومتمسكون بالعلاقات العميقة والقديمة بين البلدين والشعبين. جاتي متأخرة ونسيت الهجمات الإعلامية وفرض تخفيض 50% للتأشيرات. هي ضربة كبيرة أخذتها فرنسا. الأشهر الماضية القليلة تم طرد، يعني بعدم تجديد عقود شركات فرنسية كثيرة، يقولوا لي منها رونو وشركات صيدلة وصفقات القمح ما عادش ماشي لفرنسا. خاصة تعرفوا أنه الجيش الوطني الشعب الجزائري ممنوع عليه فرنسا، هذا يتسلح من روسيا ثم الصين ثم بعد مع ألمانيا بعد الصناعات العسكرية، لكن فرنسا ممنوع عليه. فما بقي لها حد شيء في الجزائر، مع العصابة متاعها الآن في السجن على رأس أحمد ويحيى وسعيد بوتفليقة، العصابة اللي يسمىها أحمد قايد صالح المنجل التي حصدها. ونذكر المخابرات الفرنسية كيف كتبت تقريرا سلبيا جدا ضد أحمد قايد صالح، مش عاجبها، الله يرحمه. وأوضح البيان أيضا بيان وزارة الخارجية نحكي لكم عليه أن فرنسا عازمة على الحفاظ على العلاقات مع الجزائر وتطويرها. وين مش تطور؟ ما ثمش تطوير أصلا. المحافظة خسرت شوية مازال عاد تكون في الجزائر، والتطوير ما ثمش تطوير. وأن على قناعة أنه من مصلحة البلدين العمل سويا في جميع المجالات. يا حسرة، يعني لاحظوا كيف يتراجعون أمام رد الفعل. وهذا رأي منطق الأشياء. أنت حتى في حياتك اليومية في الشارع في الحي واحد يعتدي عليك، جارك أو إن لم ترد العدوان على عين المكان وتتصدى له فسيتمادى في العدوان وفي ذلك وإهانتك. حينما تصده وترد العدوان يحترمك ويهابك ويخافك. هذا سبحان الله. الدول نفس الشيء، مثل الأفراد، مثل الأفراد ونفسياتهم الدول نفس الشيء. ماكرون حب يلعب لعبة أنه رجل قوي ويهن في تونس 30% تأشيرات، والمغرب 50%، والجزائر 50%، ونظام عسكري سياسي مش عاجبني. يحب ينسي كما قلت لكم الشعب الفرنسي في الإذلال الممنهج والصدمة العنيفة التي تلقاها من أمريكا وأستراليا الكبار، الأمريكا الكبيرة. فيقول يلا خليني باش نربح الانتخابات السابقة نسي الشعب الفرنسي في هذا الإذلال، وخليني أنا نحاول نذلك المستعمرات القديمة اللي كانت مستعمرات فرنسا، نربح شوية أصوات من اليمين المتطرف واللوبي الصهيوني يرضى عني إلى آخره. لكن جاءت الضربة قاسمة من الجزائر. أنا تمنيت طبعا الرئيس قيس سعيد أن يلغي هذا ما يسمى بمنظمة قمة الفرنكفونية، قمة اللغة التاسعة عالميا. بعث لي واحد إحصائيات رئيس اللغة 14، رقم 14 في الترتيب العالمي، ليست حتى التاسعة هذيك كادوك قديمة.
فنفس الشيء المغرب، وانا هنوك 50%. بالله لو كنا كلمة رجل واحد، ثلاثة زعماء اجتمعوا والتقوا حتى بالفيديو كونفرنس، حتى بالكاميرا، وقالوا ماكرون فورا تسحب هذه حكاية 50% التأشيرة فورا وتعتذر، ولا السيارة فرنسية لن تدخل بلادنا ولن نشتري منك شيء. والله يصير تجف ويشيل حتى التأشيرة من الأصل، لأنه هذا العالم لا يفهم إلا لغة القوة، لا يفهم إلا لغة لي الذراع، ما يفهمش لغة الصداقة والشعوب. هذا كله كلام فاضي. عالم يفهم لغة القوة، والجزائر مارست لغة القوة مع ماكرون فجاء ذليلا مستكينا. هاو الثاني بعد الأمريكان.